جديد ووصفات جديدة منعشة لهذه الحرارة ديال فصل الصيف اللي هي أصلا موجودة في المفتاح ديال تhermomix، وأنا زدت عليها بعض الإضافات. بقاو معايا باش نشوفوا طريقة التحضير. بالنسبة للمقادير ديال تشيز كيك على فاني وكولي دو فريز، أنا غادي نديرو بكولي ديال لي سوريز. غادي نحتاجو البسكويت سبيكولوز. ديجا سيت اون روسيت كلي، انا غادي نجربها، ماشي غادي نجربها، انا غادي نوريها للمبتدئات. غادي نحتاجو البسكويت، انا اختاريت سبيكولوز ولا اي بسكويت صاغلي متوفر عندكم في الدار. غادي نحتاجو الفرomاج بلون، انا درت الريكوتا. غادي نحتاجو لا كريم فريش، فاني ليكيد، جوج ديال البيضات، غادي نفرقوا الصفار على الابيض، زبده بدرجه حراره المطبخ، السكر، لي سوريز بيان سور، وواحد ليمون على هذا الشكل. غادي نبديو على بركه الله. غادي نفرقوا الصفار على الابيض، وغادي ندخلو ديراكتومون لا روسيت انتيغري في التhermomix. غادي نمشيو ديراكتومون التhermomix وغادي نديرو منيو روسيت دو ا ا زد. غادي نمشيو لهاد لا بتيت فلاشيت وغادي نمشيو للسي. غادي نقلبو على شيز كيك على فاني. فوالا on coche démarrer. غادي يعطينا لا ليست دي زانغريديون. صافي دابا غادي غير نتبعو شنو راه يقول لنا التhermomix. غادي نديرو سويفون 200 غرام دو بسكوي صابلي. غادي ندير 1 كيلو. Suivant, on va insérer le couvercle et le gobelet doseur. Suivant, 10 secondes, tournez le sélecteur de vitesse sur 7. Maintenant, le gélatine. Vraiment, la chèque. نردو لو بول. Suivant, 75 غرام دو بور مو اون مورسو. غادي نديرو 75 غرام ديال الزبده. Très bien. Suivant, je vais racler un petit peu les parois باش كيتخلط لي داكشي هكا comme d'habitude. Suivant, d'abord je vais insérer le couvercle et le gobelet doseur. Suivant, 10 secondes, tournez le sélecteur de vitesse sur 5. غادي هاد البسكوي غادي نديرو به لو فون ديال التشيز كيك ديالنا. غادي
الشكل. Suivant. Alors l'étape اللي درتها دابا هما هي اللي دابا راه عندي في التhermomix. Alors suivant. Placé au réfrigérateur déjà درتها في الثلاجة. Suivant. قالنا نديرو لي فوي دو جيلاتين في الماء، انا ديجا درتهم. Suivant. ديجا تيلمون درت هاد لا روسيت انا حافظه لي زيتاب، صافي ديال كندير قبل ما يقول لي. Deux jambes d'œuf. غادي نغسلو le bol. وغادي نعدو غادي نديرو deux jambes d'œuf. Suivant. 100 غرام ديال السكر. Suivant. Cuillère à café, cuillère à café d'extrait de vanille liquide. Suivant. 200 غرام ديال crème fraîche liquide. Suivant. Insérez le couvercle et le gobelet doseur. Suivant. 6 minutes à 90 degrés. Tournez le sélecteur de vitesse sur 3. On n'a rien de le sélecteur. Je cherche parce que c'est une recette clé. Le mélange ديالنا هو طاب ديال البيض، كريم فريش، السكر. غادي نردو لو بول وغادي نديرو suivant. Ajoutez les feuilles de gélatine soigneusement essorées. غادي نعصرو مزيان هاد لي feuilles de gélatine كدا. فوالا وغادي نزيدوهم. Suivant. Insérez le couvercle et le gobelet doseur. Suivant. Tournez le sélecteur de vitesse sur 3. Suivant. 250 grammes de fromage blanc ou de la ricotta. Suivant. Colorant rouge facultatif à la maquin du rouge. Suivant. Insérez le couvercle et le gobelet doseur. Suivant. Tournez le sélecteur de vitesse sur 3. Suivant. غادي هاد الميلونج غادي نديروه في واحد لو ريسيبيون نخليوه دو كوتي باسكو لو بول نعاودو نرجعو. On va nettoyer le bol soigneusement يعني نغسلوه مزيان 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 غادي نردوه. غادي نديرو suivant. On va insérer le fouet, le هذا.
Voilà. Suivant. Les blancs d'œufs. Les 2 blancs d'œufs. Suivant. On va insérer le couvercle sur le doseur. Suivant. Tournez le sélecteur de vitesse 3,5. Le blanc, le blanc طلع مزيان. غادي نحيدو فوق. غادي نزيدو في لا بريباراسيون ديال crème fraîche ou jaune d'œuf. صافي ندخلو مزيان هاد لو بلون دوف ونعاودو نتلاقاو. تري بيان. من بعد ما خلطنا لو بلون دوف مع الخليط الاول غادي نزيدو فوق لو بيسكوي على هاد الشكل. غادي نخليو لو تشيز كيك يبرد مزيان في الثلاجه على الاقل واحد 3 ديال السوايع ونعاودو نرجعو باش نصاوبو لو كولي ونقادو لا فينيسيون. من بعد ما برد لو تشيز كيك خليناه في الثلاجه 3 حتى 4 ديال السوايع. ها هو هذا. غادي دابا ندوزو للكولي اللي انا غادي نزيد فيه واحد الاضافه اللي هي لا جيلاتين، حيت كنبغي ديك لاكوش الفوقانيه كتبقى بحال الجولي، داير جولي، كتبقى شاده في راسها. غادي نبديو على بركه الله. غادي نحلو لو بول. غادي نديرو حب الملوك. انا درت بحب الملوك. غادي نخرجوا لا بالونس. غادي نوزن 250 غرام. غادي نزيدو 75 غرام ديال السكر او حسب الذوق. جو فيرم وغادي نطحن هذا الشيء 30 سكوند. فيتاس 10. غادي نبدي ب 5 ونبقى غاديه ونزيد لا فيتاس. طحنا لي سوريز. Voilà. On va juste racler les parois comme d'habitude. وغادي نطيب هذا الكولي دي مينوت 100 degrés, vitesse 2. Entre temps, غادي نديرو لا جيلاتين نرقدوها هكذا في الماء. من بعد ما طاب الكولي غادي نزيدو لا جيلاتين. غادي نزيدو لا جيلاتين نكسروها مزيان. انا درت هنا 2 feuilles de gélatine. غادي نسدو نديرو 10 secondes vitesse 3. غادي نخليو
هاد غادي نخليو هاد الكولي يبرد عاد نصبو فوق التشيز كيك وندخلو عاوتاني الثلاجه يبرد ونعاودو نتلاقاو الريزولطا فينال. تشيز كيك من بعد ما برد دابا غادي يبقى لنا غير تزيين. فوالا زين ديما كنقول على حسب الذوق. غادي ندير كيلكو فروي روج. ها هو التشيز كيك ديالنا وجد. دائما بالنسبه للمبتدئات انا غادي ندير معكم الباناكوتا او كولي دو مونك باش المبتدئات يزعموا يديروا لي روسيت كلي ديال تhermomix. انا غادي ندير حداكم لا روسيت ديال باناكوتا اللي غادي نحتاجوا ليها حليب، غوز دو فاني اللي ما عندوش يدير فاني ليكيد ولا حتى الساشي ماشي مشكل، لا كريم فريش، 3 فوي دو جيلاتين، السكر، الماء باش نقدوا لي فوي دو جيلاتين، وواحد المونغا اللي تكون طايبه مزيان، وهاد لي فيغين اللي ما عندوش لي فيغين يدير غير كبيسات عاديين. غادي نبديو على بركه الله. فوالا من كنقول غوسيت كلي ديال تhermomix ça veut dire comme d'habitude une recette اللي كتكون انتيغري في لاكلي في الكتاب، كاينه في الكتاب كاينه في لاكلي. غادي نمشيو ديريكتومون تhermomix باش هو يقول لنا شنو نديرو. غادي نمشيو منيو recette de A à Z، لا بتيت فلاشيت، ونمشيو للبي وغادي نقلبوا على باناكوتا او كولي دو مونك. هي هادي ونكوشيو. غادي نديرو ديماري. غادي يعطينا لا ليست دي زانغريديون اللي ذكرتها دابا تو سويت. غادي نديرو سويفون. غادي نحلو هذا لو بول تاع 400 غرام دو كريم ليكيد. Suivant, 400 grammes de lait entier. Suivant, 9 grammes de sucre, سنيدة. غوز دو فاني. انا ما عنديش غوز دو فاني، غادي ندير فاني ليكيد. Suivant, insérez le couvercle et le gobelet doseur. Suivant, 7 minutes à 80 degrés. Tournez le sélecteur de vitesse sur 1. Entre-temps, on redonne 3 feuilles de gélatine, piment. 3.
الحليب مع لا كريم فريش مع السكر مع الفاني سخنوا. غادي نديرو suivant. Laissez infuser dans le bol pendant 30 minutes. يقول زعما على لا غوز دو فاني. انا ما درتش لا غوز دو فاني، درت فاني ليكيد. غادي نفوت هاد ليطاب، يعني ما غاديش نخليها تانفوزا. غادي بغيت نزيدها لكم. الوغ سويفون، غادي نعصرو لي فو دي جيلاتين وغادي نزيدوهم. فوالا suivant. Insérez le couvercle et le gobelet doseur. Suivant. 10 secondes, on va tourner le sélecteur de vitesse sur 3. Panna cotta ديالنا وجدات. غادي نديروها ديفيرين وندخلوها للثلاجه تبرد تماما. اونتر طون غادي نديرو لو كولي ونوجدوه باش ملي تبرد نديروه الفوق. من بعد ما صبينا لا كريم في هاد ليفيرين غادي ندخلوهم للثلاجه يبردوا حتى 3 سوايع حتى 4 نرجعو باش نصاوبو لو كولي دو مونغ. هذا غادي ندخلوه للثلاجه يبرد. Suivant. Répartir cette préparation dans des verrines. درناها دخلناها للثلاجه. Suivant. Réfrigérer pendant 4 heures minimum. Suivant. Alors on va nettoyer le bol. Très bien. On va dire نرجعوه لبلاصتو. غادي نديرو suivant. مونغا اللي تكون طايبه مزيان وغادي نديروها في البول. Suivant. 25 grammes de jus de citron vert. Voilà. 25 grammes. Suivant. 20 غرام ديال الماء. Suivant. 10 غرام ديال السكر غلاسي تhermomix. Suivant. On va insérer le couvercle et le gobelet doseur. Suivant. 30 secondes, on va tourner le sélecteur. le coulis وجد. غادي نصبو لو كولي ديالنا ونخليوه على جنب حتى يبردوا لي فيغين، عاد نديروه من الفوق. من بعد ما بردات باناكوتا غادي دابا نديرو لها كولي دو مونغ حتى هو بارد. ونرجعوها للثلاجة حتى الوقيته ديال التقديم. دابا غادي ندوزو للوصفه ديال كوب كلاصي او بيش اي او زابريكو. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو 350 غرام ديال مشماش اللي نكونوا ديجا غسلناه قطعناه و كونجوليناه. غادي نحتاجو ل 70 غرام ديال السكر كلاصي اللي درنا في تhermomix، طحنا في تhermomix. بياض ديال البيضه غادي نحتاجو 150 غرام ديال هذا بالنسبه للسوربي ديال المشماش. هذا لي 3 انغريديون بالنسبه للسوربي ديال المشماش. بالنسبه لا كريم كلاصي ميال اموند غادي نحتاجو 150 غرام ديال الحليب، 100 غرام ديال لا كريم فريش ليكيد، 10 غرام ديال
العسل و80 غرام ديال لا باد داموند. غادي نبديو على بركه الله. هادشي نديروه لافاي صافي، غادي نديرو انا اليوم حتى الغدا عاد نكملو الوصفه. غادي نحلو لو بول، غادي نديرو 350 غرام ديال المشماش كونجيلي. نخرجو لا بالونس. غادي نزيدو 70 غرام ديال سكر كلاص اللي درناه في الترموميكس، نديرو طاق نزيدو 70 غرام. ونزيدو بيض ديال البيض. نسدو لو بول، نسيليكسيونيو دقيقة ونص فيتاس. Le sorbet ديالنا وجد، غادي نديروه في اون بواط اللي تدخل الكونجيلاتور ونخليوه توت اون نوي. الوغ بالنسبه لا كريم كلاصي ديال الاموند غادي نديرو لو لي الحليب دون لو بول، كريم فريش، pâte d'amande et le miel. On ferme et on sélectionne 5 minutes. À 50 degrés. Vitesse de très bien. La crème glacée ها هي غادي وجدات، غادي ندوزوها نصفيوها في الكاسوار بهذا الشكل. صافي نديروها في هاد لي باك تاع كلاصون. صافي نصبوها في هاد لي باك تاع كلاصون ونديروها في الكونجيلاتور توت اون نوي حتى لو لوندومان ونساليو الوصفه ديالنا. من بعد ما زولنا لي كلاصون غادي نديروهم في ترموميكس. لو ترموميكس وغادي نسيليكسيونيو 1 مينوت 30 فيتاس. نسدو بعدا فيتاس 5. غادي نردوها نديروها في شي ريسبسيون يدخل للكونجيلاتور ونردوها للكونجيلاتور.
دابا غادي ندوزو لا شونتيي. غادي نحلو لو بول وغادي نديرو 200 غرام ديال لا كريم فريش اللي تكون بارده. ما نساوش لو فوي. on va insérer le fouet. نسدو لو بول ونسيليكسيونيو دقيقه ونص 1 minute et demie. Vitesse 3. La chantilly جدات. Bien. غادي نحيدو لو فوي. غادي نديروها في اون بوشادوي على هذا الشكل، يكون داك لادو ديالها كاملي. وغادي نخليوها في الثلاجه حتى نبغيو نقدمو لاكوب. هاها واجده حتى هي. غادي نقطع لي فخوي. شمشات صافي نخليهم في الثلاجه حتى نبغيو نقدمو. نوجدوهم هكذا، نخليوهم هكذا دو كوطي حتى وقت التقديم ونجهز. غادي نصاوب قدامكم واحد لاكو. هذا لو سوربي. هذه لا كريم d'amande canadienne. Voilà. نذوقو شويه ديال لي فروي في الجناب على هذا الشكل. فوالا ومشماش. فوالا شويه تاع الشانتيي. وانا زدت شويه ديال النوغاتين بيتي رابيل. اي فوالا. دابا غادي ندوزو لا سيتروناد تhermomix 2 secondes. هي ريسيت كلي. غادي نديرو منيو ريسيت de A à Z. La petite flèchette c'est ونمشيو لا سيتروناد. Voilà. On va cocher démarrer. غادي يعطينا لا ليست دي زانغريديون. غادي نحتاجو 3 ديال لي سيترون بيو ويترو ديال الماء والباسوار والسكر.
غادي لي سيترون انا هو كيقول يعني هكذا بهم بالقشره ديالهم 3 بهم. انا كيجيني شي شوي امير، غادي نخلي غير وحده والاخرين غادي نقشرهم ونعاود نتلاقاو. Alors, ها هو عطانا لا ليست دي زانغريديون. غادي نديرو سويفون كيما قلت لكم 2 à 3 citrons jaunes bio de préférence non épluchés coupés en 2. انا كيما قلت لكم كنقشر جوج وكنخلي وحده هكا قشورهم. غادي نديرو سويفون 500 غرام دو فروا. دايوغ بعد ما نديرو لي سيترون كوبي اون 2 على هذا الشكل بهم بالعلف ديالهم بالجلوف بكلشي نديروهم هكذا طاك. حتى هذه كذلك القشره ديالها كلشي طاك. غادي نديرو 500 غرام دو فروا، 100 g de sucre à ajuster en fonction du goût. انا غادي ندير 150 غرام 150 غرام كتجيني مزيانه 150 غرام وسا ديبون كل واحد على حسب الذوق ديالو. مع السيترون يبغي شي شويه الحلاوه. سويفون غادي نسدو suivant 2 secondes. Tournez le sélecteur de vitesse sur 10. On va le gobelet doseur. Le bol. On va dire le suivant. On va dire 500 g d'éléments. Voilà. Suivant. Ça fait un sphère. نحيدو لو بول السيترونات ديالنا وجدات. غادي نديرو الباني كويسور لداخل اللي غادي دابا نستعملوه كصفايه. نديرو بحال هكذا صافي وناخذ واحد الغراف وغادي نصفيو السيترونات ديالنا. راه واجده. بغيتو ديرو شويه النعناع شويه السكينجبير زيدوا لي كلاصون وبصحه والراحه. الشكل النهائي للوصفات وهذا تشيز كيك. تزيين كيبقى حسب الذوق. باناكوتا وكولي دو مونغ، سيتروناد 2 secondes والمثلجات بالمشماش ولا كريم كلاسي ميال اموند. تهلاو لي فراسكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساوش تجربوهم، تردوا عليا الخبر في التعاليق. الى اللقاء.